تيجي تروح عامل ايه؟ قاطع فرده فيهم اهو، وهي الكهرباء شغاله عادي اهو. ادي كده ايه؟ الطرفين التجربه. يعني حضرتك هتقطع طرف واحد من الطرفين اهي، دي كده اهي. لو عملنا كده اللمبه بتشتغل. ادي كده ايه؟ الطرفين التجربه. حضرتك حبيت تحط فيش زي كده باريزه، ممكن تحط فرده هنا وفرده هنا، ده للتجربه، عشان لما تيجي تجرب اي حاجه هتحط في الفيشه. عايز تجرب بالسلكين بقى، دي معاك السلكين اللي بيشتغل بيه المعزول اهو. لو عملنا كده اهي، ادي دي الباريزه اللي هنشتغل عليها. ماشي. طيب لو حبينا ايه نحط الاباجوره ديت او اللمبه الاباجوره دي هنا كده. ماشي دي تمام. طب انا عندي لمبه يا جماعه، بصوا ادي فكره اللمبه الليد. الليد بيبان، بيبقى فيه لسعه كده اهو.